ليلة عيد، ليلة عيد، الليلة ليلة عيد، زينة وناس صوت جراس عم بترن بعيد. ليلة عيد، ليلة عيد، الليلة ليلة عيد، صوت ولادة يا بجداد وبكرة الحب جديد. ليلة عيد، ليلة عيد، الليلة ليلة عيد. بلشنا نحضر للعيد. ايه. امبارح كنا عند ميرا، عملنا ال peppercoekjes، عملنا الكعكه هيدا اللي ما بعرف شو بسموها، وهلا هون عم نعمل السمبوسه. ليلة عيد. مرحبا، كل عيد وانتم بخير، ينعاد عليكم ان شاء الله بالصحة والعافية. أنا لبنانية، لي 26 سنة تاركة لبنان، وقبل ما أطلع من لبنان كنت أصحاب كتير أنا وصديقة لإلي اسمها بارت، وكنا أصدقاء لدرجة إنه أنا كنت صرت عرابة لبنتها، وبسبب الأوضاع والأحداث والدنيا فرقتنا شوي عن بعض. بس قبل ما أطلع كنت بفكر دايماً على عيد الميلاد آخذ هدية لبنتها، لأنه كان حسرة بقلبي على طول. so هالسنة تمنيت إنه أقدر أتواصل معهم، مع صديقتي ويمكن مع بنتها إذا قدرت. فإلي من شهر تقريباً، إلي من الصيفية عم بحاول على الفيسبوك ووين ما كان إنه أقدر لاقي أثر لإلهم. وبنفس الوقت اللي كنت أنا عم بتواصل فيه مع ال Future، فهي جاوبتني على سؤالي وقالت لي هي كمان بنفس الوقت إنه هي كتير مبسوطة إنه قدرت تلاقيني، لأنه دايماً بتقول لأهلها أنا عندي عرابة بس بشوفها بالصورة بس ما بعرف شي عنها. كتير مبسوطة وبعتبر إنه هاي أحلى أمنية تحققت لي هلأ بعيد هالميلاد هيدا. وميرسي لإلكن و merci beaucoup. Bonjour, ça va؟ نحن جايين نعطيكم cadeau surprise من سوزان رفيقتي. سوزان؟ هيدا الك cadeau. Ça va؟ ميرسي كثير حبيبتي، ميرسي كثير، الحمد لله. صار لنا 30 سنة ما شفنا بعض. هي سافرت، تجوزت وسافرت وما عرفت شي عنها، وأنا صارت الحوادث وهيك وصرنا بغير محل وما عرفنا شي عن بعض. أكيد جربت أسأل عنها وأعرف شو صار فيها، بس ما مين، يعني ما بعرف حدا، ما بعرف إلا أختها، وأختها ما شفتها تأعرف شي عنها. Hi هاي، كيفك حبيبي؟ أنا كتير مشتاقت لك. ونحن بالأكثر، أنا كمان. أخبارك؟ أنا رجعت حكيتكم. وأنا كمان كتير كتير على طول ببالي أنت، على طول بفكر فيكي، يعني بعد 30 سنة عن جد كتير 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 مشتاقت لك. Hi، كيفك يا فليونتي؟ Ça va، وانت؟ ماشي الحال، مشتاقين. شو أخبارك؟ الحمد لله. الحياة معك؟ كثير منيحة. قد ايه صار لك مش شايفتيها؟ أنا ما بعرفها أصلاً. ما بعرفها على الصورة. صح. كان صرنا زمان، من أيام المدرسة أنا وياها، حطيتها على الربطة. أنا ما عندي أخت، قلت لها أنت أختي. إنه كنا نضل سوا. بقول لها بحبك كثير وناطرتك تتجي على لبنان، حابة تجي على لبنان، أكيد رح نتواصل مع بعض، ما رح بقى نبعد عن بعض. كثير انبسطت وهذا أحلى معايدة، كثير حابة أتعرف عليك شخصياً وبأقرب وقت إن شاء الله.